شنو بركة 6 ايام وانت تدق فيه الحيط باش تخرج منه البترول. يا ودي افرش تلقى ما تتغطى باش ما يطيحش الغربال، شبيك؟ ها؟ اقسم بالله ما فهمت سمير، تو علاش معلق لي غربال في دارنا؟ normal في مخك؟ يا ودي شبيك ما تفهمش؟ هذاك على العينين، ريت العين واحد يضربك بعين راهي العين تزف عليك. ياك باش نزف عليك باش نقسمك في زوز انا باش تقتلني البهيم. يا ودي شبيك ما تفهمش؟ ما نمنش بها انا، ما نمنش بها الحكايات هذيا. يا اخي ما لاحظتش انت فقدت الذاكرة، عملت عملية نحولك كلوه، خسرت ورقة planète، هذا يا عين تابعه. صحيح اقسم بالله c'est vrai. ايه مالا وينك؟ انا اقسم بالله سمير كي مشيت ناحية الكلوه اكتشفت انه ريت هذوما حكاية الكل فارغ، تابعه وتعلق غربال ورل شايح وواحد يبدا عامل، لكن ليه يا ولدي؟ هذا الكل كذب، هراء هراء. انا خويا كي مشيت للسبيطار وشفت الطبه كيفاش تطورت والطب ما نحكي لكش. كيفاه؟ هذيك مشيت نحي في كلوتي انا، دخلت انا للبيت العمليات، الطبيب كيف فهمتني مزيان وشباب ولبس ال gants وخزر لي في عيني، انا في بالي يجبد lame ويشق عليا. مالا شنو جبد؟ سيف؟ يا دي انا سيف، جبد ordinateur. باش يكونكتي؟ باش يكونكتي، نسخلو باش يحل فيسبوك، عمل لك وبدينا ونفيخ. قلت وقتاش تعمل لي عملية؟ تو وقت فيسبوك خويا، تو وقت فيسبوك. خلي asseyez-vous s'il vous plaît، وبدا يعمل لك، هو ينزع نعمل لك، بعد دخت. عطاه بال entrée فهمتي الكل، ومن بعد دخل في الجوجل وانا الكلوه بدات تخرج لنا حالي الكلوه. سبحان الله، كيك من عند ضرب هذيك الكلوه خرجت منها فهمتني كي، وبعد هبط الركيب نحاها واحد. والله سبحان الله. ذكرتني في حاجة صبري صحيح، هذا شفتها في commentaire فهمتني؟ oui. قال لك طب معناها سبحان الله اكتشفوا مقدما اللي فما غدد في الجسم. صحيح. قال لك كي ما فهمتوش انا documentaire ما. حسين وريت خزر لي اي انسان عنده غدد، انت زاد عندك غدد. قول والله. والله انت بكلك غده. يا والله بكلك غده، هذه كل غده وطلع عليها سمير. والله العظيم اول مرة نكتشف. اسمعني السبب، تو انا فما حاجة وقفت لي مخ. oui. تو مثلا بشر كي نحولوا قطع كيفاش يقعد حي؟ تو انا مثلا كنت بارع بقلبي نقعد حي. انت ما عندكش قلب لهنا. لا بقلبي في العارك. لا مش في العارك، هي في العارك. انت هنا عندك جربوع يتكيف في سيجارو légère، عامل هكا ساق على ساق ويتكيف. وريت ما عندكش قلب انت. نتيح موك ما يمدليش كان normalement. انت ضباع سمير، ضباع عنده شلاغم، وجهك بين قوسين هكا بهيم ضباع. يا ودي لا موضة في المسلسلات التركي الابطال الكل عندهم شلاغم، مش فكرة ما بتعرفش تركع البنات. قلت لك راك ضباع وتقعد ضباع. تطلع عزوزه ما تقوليش ضباع، تقول لي انت ذيب زيرد حليليف. اي حليليف زيرد ذيب، المهم حيوان ماكش باش تخرج من قالب ناسيونال جيوغرافيك جملة حياتك كاملة. ايه normal. ايش بيك يا ولدي تلهف؟ في بالك انا وليت méchant؟ لطفا اخويا عملت تحاليل طلعت méchant ولا كيف؟ سمير. oui. t'es mon idole، انطرت ساك. ربي فضلك. انطرت ساك؟ اي. شنو هي انطرت ساك؟ جيبك للحومه باش تنطر ساك مومو؟ يا ودي اسكت على روحك يا ساك. bravo، félicitations فريكاسيون برجولية. اسمع، عملت كيما وصيتك، خزرت هكا وهكا. j'ai vu une femme moche، عملت طرت الساك، غزرت à gauche à droite وجريت. ناطر ساك فرنساويه، ناطر ساك فرنساويه، الهامل هذا سمير برجولية فزتو. يا ودي ما فزتوش، انا قاعد نعاون فيه باش ينخرط في الحياة السياسية تاع المجتمع الوطني. ايه يعني ينخرط بشوية، ينطر تليفون، ينطر حاجة صاك جملة سمير هكا ينخرط في بوفرده راه. ما يدخلش البوفرده خاطره ابيض ياسر ما يجيبهاش فيه الحاكم. فله. كيف عملت كي نطرت الصاك؟ j'ai regardé à gauche à droite، غزرت لها في عينيها، عملت بوف وجريت. كيفاه جريت؟ جريت. صحيح علمته بالضبط. تلميذ فاجئني بالجري فاجئني. التلميذ حاط في قلبه باش ينجح. خلينا نشوف واش فما في ال sac. عندنا ورقة بتاع برومو سبور، عندنا ورقة بلانيت، عندنا باكوبين. تاخذ سيجارو؟ ليه يا ولدي ما ناكلش الحرام انا، ليه يا ولدي؟ يا اربع سواقر. اه شدك هذي تنخبوه بعد ذيك السهرية. فما كرني علاج مريضة مسكينة. هذه أخلاق بتاع نطار منحية. منحية من موريتانيا ذا يسميهم منحية ومنحي. هكا نكتة تحت، نكتة تحت. نكتة شباب ما تضحكش. منجية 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 تاع مخلوقة تكتبها كيك منجية بنت بنت منجية بنت توكابري منجية بنت يا قسما بالله العظيم، اقسم بالله العظيم والله لا عندكم تحلفوني امي اسمها منجية بنت التوكابري زاده والله. مومو منين انت؟ كسرتوا ال sac. بالعطال يعمل coin. ريت المراة هذه. بخيبه بخيبه. ثبت فيها. ريت المراة هذه. المراة ذيك امي. امي notre sac. امان petit petit petit. صل على notre sac امي. petit امان. سمير. امان امان. جيبك الغربال. جيب الغربال. petit. امي تتكيف البيت. لحظة. والله صلي على النبي. امي ترى تتكيف. لا لا سقطت مزيان. قلت لك خلينا نزيد كاسكيت. يا صبري اجري. امك براكاها يا صبري. اه يا ناري اه يا ناري وينهم رجالي يا صبري. امك براكاها يا صبري. اه يا ناري اه يا ناري على قلة رجالي. ليه نتبركه في حومتي قدام باب داري؟ اش مازال عاد نتفر روحي خير. تكيفي في البين امي. لا ما نتكيفش البين، نتكيف في ال royal business. يا بنتي مادام عندك رجال مازلنا حيين حتى حد ما يبركيك. اسمعني خالتي منجي، اللي براكيك ضعيف. ضعيف مرقاق ومخي بحال مصرانة. لابس مالو ابيض. هي. سروال ازرق. هي. سبدري ازرق. هي. شعره تالي. هي. ابيض برشا. هي. فينو اهو. pardon tata امان والله pardon. امان امان امان. شو هالجرة؟ انت تتجرأ على امان امان امان. ازرق فيه. والله pardon والله pardon pardon. زين ازرق. يا تا pardon يا تا pardon. يا سام راني مش راني مش. امي تتكيف في البيت. امي تتكيف في البيت. يسرا عندك سخانه، شكون عمل لك هكا؟ سامي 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 بسم الله، عنده الحق لازم واحد يسمي بسم الله قبل ما يشرب، فهمتني؟ عنده الحق سمير، لازمك تسمي بسم الله. oui و en plus هذاك كنت حاطه في لهنا اخي وتحط في الفم هذاك. شكون هو؟ هو ولا لا؟ هو ولا لا؟ اعرفي هو ولا لا؟ عايز ما تسمعي في حياتك هذه، تو بالك في flash disque المرة الجاية. عايشك سمير، والله كان مش انت ما نعرفش شنو كان يصير فينا. اي oui صحيح، خلطت عليه في اخر لحظة انقذته. تعرفي قداش من واحد متحامي فيه؟ 23 بشر متحامين فيه، خلطت عليه انا باش نجمت ننقذ. 23 شو كي تقول لي 23؟ يا بنتي قلت لك 23 واحد، تبيعي في القضية 23 واحد هو الراس، فهمتني؟ تحاموا فيه، دخلت انا بديت نتعارك معاهم كي حزيت عليه، نهارين وانا نتعارك معاهم في بالك؟ نهارين كان من وقت البارح وانا نتعارك، تو كملت، خرجت منهم c'est bon، فهمتني؟ قلتك باقي تبع سمير، سمير باهي ما تبعدش عليه. و galant زاد. لا والله حاشاك من انا راني مش galant، برشا عباد تقول لي انت galant ومربط في مخك، اما انا راني بالي واسع خاصة مع ولدك، bon صحيح هو يفركح شوية فهمتني، اما والله تحفون. هو من صغرته راهو agité. agité. وبوه مشى وخلاني وحدي وما لقيتش راجل يعاوني عليه. يا لطيف، اللهم ارزقها راجل يا رب على قد قلبه، يا ربي تلقى راجل يا ربي يفرحها بحياتها، يا ربي تلقى راجل يعاونها على الماركة ضم اللي عايشه معانا. ليه ناموسه ذبان مالكش راسي c'est trop ça c'est trop. والله انا توا راه في راجل قدامي حاسه كاين باش يكون هو. وين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. تحب تشرب حاجة؟ سامحني من بكري وانا ليها مومو. لا لا من غير ما تعبي روحك، فهمتني؟ كان عندك كاس تاي ولا حاجة هكا جازوزه ولا حاجة جيبي ما يسالش، من غير ما تعبي روحك. بلا انت جايمه كان لقيتي حاجة في الكوجينه، كان طيبتي فطور ولا فما عشاء من البارح ولا حاجة طرف طاجين جيبيه، ما يسالش من غير ما تعبي روحك. بالنسبة للخله بعد كان باش تجيبي، اسمعي جيبي لي يا banane يا رمان، فهمت؟ الخوخ مش باهي يعمل لي كرشي تولي تجري، فهمت؟ من غير ما تعبي روحك. وال dessert كان كعك ورقة والبقلاوه كان محشيه بالكفته من غير ما تجيبها، نحبها باللوز من غير ما تعبي روحك. وبربي دبوزه ماء، نحب ماء معدني، ما سبله يعمل لي انفلونزا، فهمتني؟ توا نمشي الكوجينه واللي عندي الكل نجيبه لك. اي حتى تبدي تدوري من غير ما تعبي روحك. بسم الله على ولدي، بسم الله. بسم الله على ولدي، بسم الله. بسم الله. بسم الله. اجي هنا، اجي قوم قوم. خي مش قلت لك ما تقول حد شيء لم مش قلت لك اقتل الغرزه وما تقول حد شيء. ما تعلمتش نكذب على ما تعلمتش تكذب على ما. ماما كله منك انت. جيت ما تسرق كان sac منجية من خلق ربي الكل، ما سرقت كان sac منجية، اسرق اي واحدة اخرى. اسمعك اسكت، اكتب احسب لثلاثة تسكت. 1 2 3. هات ال commande فرش في ال partie قريب تبدا. اسكت.